السلام عليكم جميعا، ان شاء الله تكونوا بخير. وياكم مستر سيف من امريكا. بالبداية، لا يحلو الكلام الا بالصلاة على الحبيب المصطفى، اللهم صل على سيدنا محمد واله وصحبه وسلم. اليوم اخذت مخزن من هذا الموقع. هذا الموقع اول مرة اشتري من عنده صراحة. ان شاء الله يكون موقع خير ومخزن مضبوط. طبعا انا زيدت على اكثر من 10 مخازن بهذا الاسبوع، بس كلهم تكنسلوا، لان اذا يدفع صاحب المخزن قبل ما ينباع المخزن بالمزاد يتكنسل وما يرجع على ال auction الا مرة اللخ اذا ما يدفع. فمثل ما قلت، اليوم او هالاسبوع صار اكبر عملية cancel، يعني الغاء للمخازن، لان اصحابهم دفعوهم. بس الحمد لله قدرت اخذ واحد من هاي المخازن المقابيلكم. مخزننا اليوم راح يكون هذا اللي هو 9034. هذا المخزن عبارة عن 10 قدم في 5 قدم، فخلونا نشوف شنو اللي بداخله. أتمنى من الجميع المتابعة على صفحاتي بالفيسبوك والانستغرام والتيك توك. نفتحها كالعادة ونقول بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف شنو داخل المخزن. ما شاء الله تبارك الله، هذا المخزن صار ب120 دولار لهذا المخزن. هسه اقول لكم ليش ب120 دولار، لان اكو شغله واحدة تسوى اكثر من 200 دولار. فخلونا نشوف شكو بهاي الكراتين وشني نقدر نجيب من هذا المخزن. بلش ونقول بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدي، اول شي نطلع bicycle مالتنا على الصفحة. نرجع بالاخير نقول لكم ليش اخذت المخزن هذا كله كامل على مود هذا bicycle مال الاطفال بوحده. فنرجع نشوفه ونشوف سعره وليش هيك غالي. اول شي عندنا هنا هذا السلم. هذا السلم سعره 40 دولار، مثل الورد ينباع للسلم. عندنا هاي، ما ادري ما ليش هاي، اعتقد مالت يخلون بيها آلة هنا شي ويقصون بيها حشيش، شجر او شي. هاي نخليها على صفحة ما نعرف بيها. طبعا المخزن كلش سهل، ما يحتاج لأي تعقيدات. عندنا هنا هذه تروح تكرمون على الزبالة، على ال trash. شوفوا المخزن متروك، ولهذا تشوفون الخيوط مال العنكبوت موجودة، يعني هذا مخزن مهجور من زمن قشي سنة، يعني من زمن طويل. هذه همينة تروح على ال trash، ما تفيد. هاي اثنين، وهذه همينة تروح على ال trash. عندنا هذه شنو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هذه رسالة. هذه عندنا هنا، هذه تنباع لها ب10 دولارات. هاي الخضرة اللي ينباعون خليهم على هاي الجهة. نجي نشوف الصور، بس خلي اشوفهم. هاي اعتقد شخصية، هاي ما اعتقد تنباع. هذه National Honor Security او شيء، هاي ترجع لصاحبها، ما اعتقد تنباع. هاي همين اشوف شغلات شخصية، هاي ترجع لصاحبها، هاي ترجع لصاحبها. وهاي شنو هاي الصورة؟ هاي everything Bahamas. okay، هذه تتخلى على صفحة نشوفها. هذه اللي تقع علينا شنو هي؟ اوه، مراية، حلو. هاي المراية عندنا، هاي المراية تقريبا مترين، متر متر و75 بمتر. هذه عندنا هنا مثل الورد، تنباع لها ب50 دولار للمراية هذه. حلو. انا حسبت شغلة مال الميزة وشغلة. نجي نشوف شكو عندنا هنا. هاي الصور شخصية، صور شخصية، طابة. شخاط. okay، هذا ما ادري معليش، بس اعتقد شغله مال الانترنت هنا. هذه تفيد. الصور تروح على صاحبها. الصور شنو هذا؟ mug دعاية، ما يفيد. هذا نينتندو، حلو. وين كان ثاني؟ ما شاء الله تبارك الله. هاي عندنا لابتوب، كفو. هذا اللابتوب لينوفا. واحد لابتوب سوني، كفو. لابتوب ثالث اللي هو لينوفا، again لينوفا. هاي ثلاث لابتوبات. صور. هذا mug. تليفونات قديمة. هذا hard drive 500 جيجا بايت. وهذا شنو؟ هذا media converter يسموه. هاي اعتقد مال لينوفا هذه. هاي مال هذه شاحنة. ايش يفيد هذني؟ شنو هذا؟ USB video camera، جديدة هاي. اعتقد هاي مال السيارة. اثنين عندنا من عندها جدد. يعني اذا حسبنا اللابتوبات مع هذا مال سوبر نينتندو مكتوب عليه اصلي، راح نحسبهم هذول كلهم ب150 دولار، لابتوبات مع هذا مع هذول الكاميرات. خليهم على صفحة. طبعا ما حسبنا بسم الله الرحمن الرحيم. بس شوي ناخذ نعلفي لان الشمس كلش قوية. بسم الله. هاي شغلة شخصية، وهذه قلب ملمسه يختلف. شيك على هذه الصورة. هاي تليفونات جديدة، نفس ذنيك التليفونات. okay، التليفون 1 2 3، هذا ما تليفونات احسن من التليفون اعتقد. عده هاي، اي والله عده. اعتقد كان يشتغل بشغله مال انترنت، مال تليفونات شي. ما اعرف يا ربيهم لذني يكتب لنا هاي شغلات مال انترنت، هاي شغلات تقطيع وايرات، اضافة شغلات. شوفوهن ذني كلهن راح ابيعهن شلع، شغلات الانترنت. هذه يده سوبر نينتندو، خليه على صفحة بلكي تلاقيه هو النينتندو نفسه. هذا شنو؟ هاي براكتات، شوفوا brackets. مال انترنت. كاميرا اعتقد هذه مال كاميرا. شغلات مثل ما قلت مال الانترنت. شوفوا nail tools، كل شغلات انترنت. وهذه يده اعتقد هذه من النينتندو، يده ثانية. هذا شنو هذا؟ مين اعتقد مال الانترنت. بس نشوف سعر هذا. كلها شغلات مالت الانترنت. هذا شنو؟ هاي عصابات مال راس. هاي شغلات انترنت، كلها شغلات انترنت. خلي بس نشوف هذا شنو. يا الله، إذا نقدر نشوفه. شوف السعر هنا مكتوب 2000 وهنا $55. هنا نروح طبعا ويا $80. يعني هذني الغراض اللي طلعن بهذا ال box كلهن نقدر نقول عليهن كلهن $100. نجي على صديقنا ال bicycle هذا، يعني طبعا سويت عليه بحث قبل ما اشتري. شوفكم سعره. هذا ال bicycle مال الاطفال طبعا. شوفوا سعر هذا ال bicycle ايش قد يصل. ما هذا طبعا الاحمر جديد شفته، ايه هذا شفته بوقتها سعره $300. يعني قلت هو هذا وحده اعرضه لل bicycle بوحده، يعني تقريبا جديد. هذا ال bicycle بوحده اعرضه ب$150 ما عدا هذني الغراض. يعني الحمد لله هذا المخزن على صغره بس كلش. كلش زين. على العموم، هاي الفيديو اليوم. اذا عجبكم الفيديو لا تنسونا من ال like والاشتراك، وان شاء الله اشوفكم مخازن ثانية. سلام.